السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديدة على قناة كيهوم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشارك معكم في هذا الفيديو هذا تحضيرات والبعض من حفلة درتها لولادنا. عندنا بنية عندها 4 سنين يعني عامين ونص، وولدنا عنده 6 سنين ونص. فدرنا لهم حفلة بمناسبة انهم حفظوا واحد القدر من القرآن. يعني كنا دايرين لهم الى وصلوا العدد ديال الصور اللي عاطينهم يستاهلوا حفلة. هنايا مشيت لهذا المحل هذا، يعني هو متخصص في هادشي ديال الحفلات والمناسبات. صراحه داكشي اللي فيه زوين. حنا خدينا هنايا بحال دابا لولدي درت ليه لو تيم ديال جوراسيك بارك، يعني كيعجبو اي حاجه فيها لي ديناصور. وبنتي درت ليها شويه لي ترول المهم عرفتوا البنات داكشي لي غوز ودوك لي كولور ديال البنات. غنخليكم مع هاد اللقطات هادو، نتلاقاو من بعد فاش غنرجع للدار نبدا نوجد الحفله ديالنا. هنايا غنبدا التوجات ديال داكشي اللي غنحط في الحفله. هادو دي مافن مالحين. هنايا درت 4 البيضات، شويه الملحه، كاس ديال الحليب، نص كاس ديال الزيت، شويه ديال البزار. غادي نزيد عليهم شويه ديال المورتاديلا، شويه ديال الفرماج، وكميه ديال الزيتون خضر مقطع. غنزيد عليهم هنايا خدات لي الخليط تقريبا كاس ونص، 2 كيسان ما عامرينش يعني على حساب لافارين، ومعلقه كبيره ديال خميره ديال الحلوى. صافي خديت هاد لي مود ديال المافن صغيورين، دهنتهم وعمرتهم بالخليط، دخلتهم يطيبوا، وهانتوما غتشوفوا الشكل النهائي. كيجيو بنان ويعني ناشفين، ما ميدمينش بزاف واخا فيهم الفرماج والزيت. صافي هادو بالنسبه لهادو يعني احتفظت بهم، وكيتحتفظ بهم في الكونجيلاتور، يعني كيبقاو مزيانين. هنايا فكره اخرى سهله. وجدت خديت الباط فويتي ديجا واجده، درت فيها صوص طوماط ديال البيتزا، يعني منسمه فيها البصله الثومه الربيع. دهنت هاد الباط فويتي، غندير فوقها الطون، وندير عليها الفرماج محكوك، شويه ديال الزعتر، وغنلوي لاباط باش نقطعها وتعطيني شكل ديال يعني بحال شكل حلزوني. هنايا كنستعمل ما كنقطعهاش بالموس حيت غادا تعذبني. دونك كندير لها هاد الطريقه هادي، غناخدو خيط وغنقطعوا به بهذه الطريقه، يعني ما كيخسرش الشكل ديالها، و يعني ما كتعذبناش. صافي غادي نستفهم فوق البابي كويسون وندخلهم يطيبوا حتى هما. راه تحتفظ بهم في الكونجيلاتور، يعني الا كنتو غتوجدوا على اتساع، يعني نهار اللي غتبغيو راه غادي غير تجبدوا تخليوه يديكونجلا على خاطرو، تسخنوه شويه. هنايا فكرت ندير يعني لي مونديون. المهم الناس اللي كيفهموا في الشوكولات واللي كيعرفوا يخدموه يسمحوا لي، جي ماساكري هاد الشوكولات هذا. انا مشيت زعما غير يعني بطريقه سامبل. خديت الشوكولات اللي هنايا خديت ماشي اللي حلو 100%. المهم ذوبته في البان ماري حتى بان ليا يعني ولا بغيون، وسرحته بحال ما كتشوفوا هكا في الفيديو بالمعلقه، يا اما في البابي ديال الكويسون ولا هكا شي طابي ديال السيليكون.
من بعد زوقتهم هاد لي مونديون بشويه ديال لي نوا وشويه ديال لي فخوي كونفي. هنايا الاقتراح الاخر اللي درت على وداد البوفي ديال هاد الحفله، درت دي طارتوليت، غير وانا ما كنتش بغيت نديرهم يعني مدورين، فخديت لاباط طارت وقطعتها مربعات، وخديت المول ديال لي مافن الكبار قلبتهم من اللور وحطيتهم هكا شويه، غير هبطت لهم دوك القنيتات ديالهم صافي ودخلتهم الطابو. عطاوني هذا الشكل هذا، يعني قلت شويه نبدل من الشكل اللي كنعرفو ديال لي طارتوليت. صافي عمرتهم درت جوج عمارات. الاولى خديت لاموس اللي هذه ديال الساشي، فنعتمد داكشي اللي غيوجد ليا دغيا باش ما يشدليش يعني اليد. صافي تبع داكشي اللي كاين في البواطه ديال لاموس. وعمرت الاخرين بلا كريم باتيسيير، مع الاسف ما سجلتهاش وانا كنوجدها، يعني حتى المره اخرى ولا بغيتو نحط لكم لا روسيت. صافي عمرتهم، ومن بعد داكشي اللي شاط ليا درتو في دي فيغين. هنايا فكره اخرى ديال هاد لي بول ديال التورتيه، يعني خديت هاد الشكل هذا، عمرته كنت ديجا موجده الكفته، يعني مشحره بعدا البصله والشامبينيون والكفته مشرمله. صافي عمرت بها هاد لي بول ودرت عليهم الفرماج ودخلتهم الفران يذوب هذاك الفرماج وحطيتهم حتى هما. بالنسبه لي فخوي اللي حطيت، فاختاريت نقدمهم في هذوك لي بول ديال اللي كيحطوا فيهم لا كلاص، يعني طريقه زوينه ومغيره على نحطوا لي فخوي غير مقطعين. فخديت هاد لي بول هادو واختاريت لي فخوي اللي الالوان ديالهم باينين بحال الاناناس، الكيوي، فريز، وزوقتهم بالبلاك بيريز. هنايا غادي نخليكم مع بعض الاستعدادات. صراحه ما صورتش كل شيء، راكم عارفين الا كانت توجد وداكشي دونك كيجي صعيب التصوير ديال اي حاجه. المهم غنخليكم مع بعض اللقطات اللي قدرت ندير، ونتلاقاو فاش غتوجد الطبله ديالي.
الشكل النهائي ديال الطبلة. نتمنى يعجبكم التقديم والافكار اللي درت. كما قلت لكم يعني ما كنتش مصوره كل شيء، راه زدت ميني بيتزا، زدنا البسيطره ديال الحوت صغار، يعني شحال من حاجه زدتها ولكن ما كنتش مصوراها من قبل. صافي. كما قلت لكم ولدي كندير عليه لو تيم ديال جوراسيك وورد، يعني حتى هو غير كوموندينا لي غاتو، وبنتي درت ليها ديال لي ترول كما كتشوفوا. ونعاودوا نتلاقاو من بعد لانه الحفله مازال ما سالاتش. في الليل، هو صراحه كنا بادين الحفله في العشيه. في الليل جمعنا الطبله وكاع داكشي اللي كان وحطينا العشاء. هنا اختاريت هاد الفكره ديال الراكليت، زوينه اونطخ امي، يعني كتجلس مجمع والماكله كطيب قدامك. في الاول حطينا الحريره، يعني على ما شربناها راه كانوا كما كتشوفوا لي بروشيت كيطيبوا، ورافقناهم بغراتان ديال بطاطا وشويه ديال الزيتون مشرمل ولي سالاد، وخلاص راه ضروري الفرماج. من بعد نتلاقاو باش نشوفوا لي كادو اللي جاو للدراري، اللي يعني ممكن يعطوكم فكره الا بغيتوا تاخذوا لهاد لاج هذا هدايا. هذا يعني الكادو اللي جا لولدي. كما كتشوفوا لو كور هيومان عجبو هاد الكادو هذا بزاف. انا نحل لكم هو نيت دابا في هذا العمر هذا لي بلوس انتريسي بهذا الشيء، يعني عنده هادو هما جوج لي ديناصور و لو كور هيومان. هانتوما كتشوفوا بون هنا راه ديجا حالينهم الدراري. كيجي بحال ما هكا، هو اللي خصو يركب لهاد العظومه هادو ديال لو كران ديال، وعاد يصاوب هنايا دي زورغان، عاد يصاوب لي زورغان. راه عندهم واحد لا تيكستور، هانتوما راه كيتلصقوا مع بعضياتهم شيش كدايرين والطبين هما دايرين لك زعما بحال غيحس بحال راه اورغان ديال بصح. هانتوما تشوفوا تلصقوا مي زوين هاد لو جو هذا تري انتريسون. يعني الدراري اللي في هذا العمر هذا اللي كيبغيو يزيدوا معلومات على لو كور هيومان، هانتوما تشوفوا حتى من لي زانتيستان كيتحلوا كيعاود هو يصاوبهم. ها تيجي بحال ماكا كما قلت لكم، وعنده هاد لاباز هادي فاش كيركب ويسالي كيوقفوا وكيدير لهم هاد المليقيت هذا باش يهز ويحط لي زورغان مع راه دايرين معاهم هذيك البونكارت ديالو، ودايرين معاه حتى الكتاب. انا غنوريكم الكتاب، ها هو الكتاب ديال اللي معاه. صافي كيبقى يعطيك كل اورغان شنو كيدير. صراحه هاد لو جو تري انتريسون ومفيد بزاف للدراري. انا ولدي يعني كيضل مني جاه وهو كيبقى يشوف شادو كيلعب بيه، كيعاود يصاوب لي زورغان ويعاود يحيد ويعاود يقرا ولا يقول لي نقرا ليه. مفيد بزاف. ندوزو للجوي تاني. هاد الجوي اخر اللي هو بيست ديال لي فواتور، يعني في لو تيم ديال جوراسيك وورد. كيجي فيه هاد لا بيست مع هاد لا بول زعما دو فو، ومع هاد التيروداكتيل. صافي اوتوموبيل زوين. ها هو تا هو صراحه عجبو بزاف، لعب بيه مزيان. كما قلت لكم جايه مع اصلا فواتور وجاي مع ديناصور صغيور. الجوي الاخر
هو درون كما كتشوفوا تيليكوموندي، و افيك هادوك اللي كيبانوا لكم كحلين، راه دي باز باش يدير دي زوبستاكل صافي، وخصو يبقى يطير بهذاك الدرون، يعني يحترم لي زوبستاكل اللي كاينين. و زوين تا هو جوي زوين. يعني جربناه شويه، غير هو كيبغي شويه ليسباس. سورمون هذا في الصيف غادي نخرجوه للبارك. زوين كما قلت لكم، تا هو عجبو بزاف، فرح به. وندوزو للجوي الاخر. بالنسبه لبنتي جاوها هادو دو كادو، يعني جاو من دو بيرسون. الاول هاد الشاريو هذا بحال الكادي ديال التقديه ديال ميني زويون. هذا راه نورمالمون كيتحيد وكيولي تا هو سليله بوحدو. جاو معاه هاد لي باكي زعما بحال الا كتقدا. الجوي الاخر اللي جا هو هاد الباني ديال التقديه، تا هو نتوما كتشوفوا. هذا جاو فيه هادو تا هما زوينين. انا نقول لكم لو برينسيپ، هادوك اللي يعني تيتلصقوا بحال هكا بالفيلكرو، ومعاهم الموس ديالهم. ما عرفتش الصراحه كيفاش دارتو. بون معاهم واحد الميس، ها هو صافي. كتقطع وتلعب ودير راسها كتقدا. ها هما هاد لي مورسو اللي فيه زوين، تا هو عجبني بزاف. تا هو دهاها مزيان. ديجا عندها الكوزينه ديال ميني، عندها كويزينات صغيره في لي ميم كولور نيت، يعني جاو هادو كملوا ليها لونسومبل اللي عندها. زوين تا هو البنيات. كما قلت لكم راه بنتي عندها 4 سنين ونص، يعني راه عجبها بزاف هذا الجوي. ندوزو للجوي الاخر. هنايا الجوي الاخر اللي جا البنيته عندي هو هاد لو ساكادو، تا هو عجبنا بزاف. نتوما كتشوفوا لا ماتير ديالو صحيحه زوينه، يعني ممكن وجمع فيه اصلا كاين فيه هاد لو بوتي توتو. غنوريكم تيدير صافي، يعني كيبقى يدير الاصوات بحال ما هكا. زوين تري دو. تا هو عجبها بزاف، فرحات به. ها هو لو ساكادو فاش يعني هو كيبقى، يعني ممكن دير فيه شي حاجه اخرى الا كانت خارجه بحال هكا. انا كنقول الصيف لا بيسين، يعني ممكن دير فيها الحوايج ديالها. راه ديال لا مارك باربي. كانت هنايا البوشيطه فيها لو كيت دو سوان والبيبرون ديال داك لو شيان، وشي ديزاكسيسوار اخرين اللي تخلطوا نيت دابا مع هادشي ديال مع هاد لي جوي الاخرين. صافي يعني زوين هاد كاع هاد لي جوي اللي جاوهم صراحه عجبونا. وهنايا جات بنتي هاد لا روب هي في لو روز، رطيطه بزاف زوينه. فرحوا الدراري بزاف، ويعني دابا ولا عندهم واحد الحماس اخر يعاودوا ثاني نديروا لهم كيفاش يقول نديروا لهم واحد يعني هدف اخر ديال الصور اللي غيحفظوا. كيولي عندهم واحد كما قلت لكم واحد الحماس. كنشكر البنات اللي جابوا لي هاد لي كادو. كنشكرهم يعني على هاد لي كادو وعلى داكشي الاخر اللي جابوا الدوازاتاي والحلوى. كنتمنى الفيديو تعجبكم، وكنقول لكم الى الملتقى.